السلام عليكم شباب، رجعنا لكم فيديو جديد. وهالمرة عندنا هذا البورد الخاص بلابتوب توشيبا سي 855 من سلسلة ساتلايت. طبعا هذا البورد على البث المباشر عملنا له فحص وتبين انه احد الفنيين اللي قبلنا رافع معالج الرسومات لغرض استبداله ومضرر البنات و ما مكمل الشغل بيه، تاركه بهذا الشكل. فبهذا الفيديو ان شاء الله مثل ما وعدتكم على البث انه راح نقوم بعمل فيديو لكيفية تحويل او الغاء معالج الرسومات بشكل كامل وتحويله الى العمل من المعالج او معالج الرسومات المدمج داخل المعالج. عملية نوعا ما معقدة وطويلة، ولهذا ارتئيت انه ما اسويها على البث المباشر، راح نسويها كخطوات ونمنتج الفيديو حتى لا يكون طويل عليكم. فخلي نبلش. قبل ما نبلش خلينا نروح تحت الميكروسكوب اشوفكم موديل البورد على السريع. موديل البورد مثل ما ظاهر امامكم PLF باك سلاش PLR باك سلاش SR او CSF شارحة CSR، بعدين فراغ DSC MB. الريفيجن الخاص بالبورد هو 2.1. طبعا هذا البورد لنفس الموديل ممكن يكون ببايوس واحد وممكن يكون بدبل بايوس. الموديل اللي ويانا اليوم هو بدبل بايوس مثل ما واضح امامكم، بايوس قريب على الكي بي سي او على السوبر اي او. هذا واحد تمام. والثاني هو هذا اللي يصير قريب على البي سي اتش. هذا هو المين. تمام، بيها دبل بايوس هاي اللابتوب. ف من باب العلم بالشيء ذكرته. طبعا هاي العملية اللي راح نقوم بها اليوم هي خاصة بالموديل اللي يكون عليه شريحتين بايوس. في المستقبل ان شاء الله راح نحاول نسوي لكم فيديو اخر لكيفية التعامل مع البوردات اللي يكون عليها بايوس واحد. فخلي نبلش بخطوات تحويل هذا البورد سوية. واول خطوة عندنا راح تكون هي الذهاب بقرب الكونكتر، هذا اللي هنا فوق بأعلى البورد اللي قريب على هاي المنافذ بهاي المنطقة. وبالتحديد عندنا هاي المكان بيها هذا الملف. هذا الملف راح نرفعه ونحوله إلى منطقة الفوق، نسوي له شيفت. فخلي نشغل كاويتنا. خلي نسوي لكم الشاشة كاملة بهذا الشكل تكون الرؤية عندكم أوضح. عندنا هذا الملف. الخطوة الأولى هذا الملف راح نرفعه من هنا ونحطه هنا. الخطوة الثانية يا اخوان، ننتقل الى اسفل هاي المنطقة خلف المعالج، خلف الكونكتر، خلف الحامل مال مجموعة التبريد مال المعالج. بهاي المنطقة عندنا هذا الموسفت راح نقوم برفعه. تمام. هاي الخطوة الثانية خلصنا منها مثل ما تشوفون. نروح للخطوة الثالثة بداخل هذا المربع مال داخل المربع مال مجموعة التبريد الخاصة بالمعالج. بالداخل عندنا هاي المقاومة راح تنرفع في الخطوة الثالثة. ونرجع شوية لفوق هاي المنطقة اللي بيها الاي سي مثل ما تشوفون، اللي هو ال95 83 6. اكو فوقها هاي المقاومة، هاي لازم نرفعها. الخطوة اخوان اللي بعدها ننزل تحت بهذا الشكل، ونجي على اليمنى خلف كونكتر الهارد ديسك. هذا كونكتر الهارد ديسك. خلف الكونكتر عندنا هنا هاي المكثفات. فوق المكثفات عندنا هذا الجنابر راح نقوم بتنظيفها. فنخلي شوية فلكس. راح نقوم بعزل هاي المسارات. طبعا نخلي شوية سولدر حتى نسهل عملية الرفع. نخلي شوية سولدر بهذا الشكل. تمام، فسطوا مثل ما تشوفون. خلي نستخدم
هذا الشريط النحاسي بتنظيف آثار السولدر بهذا الشكل. الخطوة اللي بعدها اخوان، ننزل لي تحت مثل ما تشوفون، خلف الكونكتر ايضا مال الهارد ديسك. هاي المنطقة عندنا هذا الاي سي اللي رقمه 51518. تحته عندنا هذا المسار، نقوم بفصل هاي الارجل، نفصل هذا المسار يعني نفصله من هاي المنطقة، لازم نفصله. خلينا نفصله بآلة حادة. وبعد ما قطعنا هذا المسار اخوان، ننتقل الى الخطوة اللي بعدها. نجي على اليمين هاي المنطقة، هاي المنطقة اللي بيها هاي المكثفات. بقربها بالضبط هنا اكو عندنا هاي المقاومات الشبكية، راح نضيف مقاومة شبكية ثالثة بنفس القيمة مال هذولا. يعني راح نضيف 10 كيلو مقاومة شبكية 10 كيلو هنا بهاي المنطقة. فخلينا نروح نجيبها من أي بورد كسر ونضيفها مباشرة. أخذنا مقاومة 10 كيلو شبكية، نروح نحطها في المكان اللي اتفقنا عليه. طبعا نخلي شوية صوت فلكس في هذا المكان. وحاليا بنفس المنطقة اخوان، شوية اللي تحت بهاي المنطقة، قريب على هذا المربع المرسوم على البورد مكتوب عليه رقم 1. تحت هنا بهاي المنطقة بالضبط، هاي المنطقة راح نضيف مقاومة بين 2 إلى 3 كيلو أوم. هاي المنطقة بالضبط نضيف مقاومة 2 إلى 3 كيلو أوم على هذا المسار أو هاي النقطة. طبعا مثل ما تشوفون اخوان، بما انه ما عندي مقاومة بين 2000 و 3000 او بين الاثنين او 3 كيلو، فراح ياخذ هاي 2 كيلو شبكية ونعوضها هناك. طبعا المقاومة الشبكية مثل ما تعرفون اخوان هي عبارة عن 4 مقاومات في مقاومة واحدة. تمام، هاي 1 2 3 4. يعني راح نلحم هاي الطرفين بهذا الشكل، والبقية نخليهم فلوت أو ما مرتبطين، حتى نضمن عدم تلامس أطراف هاي المقاومة مع أطراف البورد. راح نغطي هاي الأطراف بماسك، بعدين نقوم بعملية اللحام بهذا الشكل. خليكم متابعين. طبعا شباب، خايف انه بعد ما نقعد المقاومة انه احد اطرافها يلحم الطرف الاخر ما يلحم. فشنو رايكم نخلي المقاومة بالمقلوب، يعني نخليها بهذا الشكل ونلحم الاطراف يعني بطريقة الجمبر. يعني نجمبر هذا الطرف مع هذا الطرف، هذا الطرف مع هذا الطرف. او خلينا نشوف اذا الكافية المكان، يعني هذا الطرف يوصل مع هذا الطرف. خلينا نقلل الإنارة بهذا الشكل. إذا قعدنا للمقاومة بهذا الشكل راح تلامس أطرافها. ممكن تلامس، نعم نعم ممكن تلامس أطرافها. خلينا نقعدها مباشرة إخوان. مشكلة هاي المقاومة من المقاومات النادرة. خلينا نخلي شوية خلي شوية فلكس شباب. نخلي تصدير إضافي. طبعا نقيس الأومية على أطراف المقاومة.
طرف هنا، طرف هنا. عندنا 2 كيلو اوم. خلينا نشوفكم اياها على الكاميرا الاخرى. هاي كاميرا الهاند، او خلينا نظهر الكاميرتين سوا. على على الميكروسكوب هنا وعلى الملتيمتر. لو جينا قسنا بين هاي النقطة وهاي النقطة، عندنا 2 كيلو اوم مثل ما واضح امامكم. اذا شغلنا صحيح ومضبوط. ننتقل الى المرحلة اللي بعدها. طبعا بعد ما خلي نثبت هاي المقاومة، نثبتها بحيث ما تتحرك من مكانها. تمام، تصلبت المادة ويانا. نروح للخطوة اللي بعدها اخوان. شوية ننزل لي تحت فوق هاي المكثفات الثلاثة. فوقهم اكو هاي المقاومة لهنا، راح نشيلها نخليها هنا. هاي المقاومة نسوي لها شيفت من هنا لهنا. نخلي لي شوية فلوكس هاي المنطقة. الخطوة اللي بعدها شباب ننزل تحت، وفوق شريحة البايوز عندنا هاي المقاومة. هاي فوق شريحة البايوز عندنا هاي المقاومة اخوان. راح ناخذها نحطها بهاي المنطقة، زحف هاي إلى هنا. الخطوة اللي بعدها اخوان انه نرفع هاي الشريحة مال البايوز. ما شاء الله على الفني السابق. شوفوا الشغل، شوف النظافة. شنو الاقطاب متوصلة؟ لا زين. على العموم راح نرفع الشريحة مال البايوز هذه اللي خاصة بالكي بي سي. طبعا اللي موديلها 25 مثل ما تشوفون 25 كيو 16. هاي الرفع. رفعنا شريحة البايوز. ننظف. هسه شو نسوي اخوان؟ الخطوة اللي بعدها راح نروح الى الجانب الاخر، نرفع شريحة البايوز الاخرى. راح ناخذ هاي شريحة البايوز هذه المين، ناخذها من يم البي سي اتش، نشحن نبرمج عليها سوفت وير بايوز، ونرجع نلحمها محل شريحة البايوز اللي رفعناها من قرب الاي او. يعني الخطوة الاولى رفع الشريحة الاولى، الغائها. الشريحة الثانية اللي يم البي سي اتش هذه ناخذها نبرمجها ونلحمها محل الشريحة الثانية. خلينا نسخنها ونرفعها من البورد بهذا الشكل. رفعنا الشريحة الثانية، ننظف مكانها. نبرمج شريحة البايز هذه، نبرمجها ونرجعها على هاي المكان. بعد ما نبرمجها نكمل راح نرجعها فوق، يعني قرب الكي بي سي او قرب السوبر اي او هنا. طبعا مع مراعاة اتجاهها بهذا الشكل. فراح ابرمجها وارجعها هنا. خلينا نبرمجها على السريع. طبعا اللينك مال البايوز، اللينك مال تحميل ملف البايوز راح اترك لك اياه بصندوق الوصف. راجع صندوق الوصف اسفل الفيديو، راح تلقى بالملف اللي راح نقوم ببرمجته على هاي الشريحة. نروح الى وضع الهاند او وضع الديسكتوب او وضع الهاند. نعم، نظهر عليه او على الديسكتوب ونظهر عليه وضع الهاند. هسه احنا بالديسكتوب. هاي الشريحة راح نقوم ببرمجتها. نعم، قمنا ببرمجة شريحة البايوز. خلينا نرجع إلى وضع الهاند أو الميكروسكوب. نجي نلحم الشريحة المبرمجة قرب الكي بي سي. بعد ما قمنا بنقل شريحة البايوز من الطرف الآخر وبرمجناها ولحمناها هنا، نروح إلى الطرف الآخر اللي قريب على البي سي اتش. هذا قرب بطارية الار تي سي. هاي شريحة البايوز اللي رفعناها من هنا. هاي شريحة البايوز اللي رفعناها من هنا. راح نرفع بعض المكونات اللي قريبة عليها
راح نرفع هاي المقاومات. راح نرفع 1 2 3 4 من هذا الطرف. راح نرفع مقاومة واحدة من هذا الطرف. 1 2 3 4 5. 5 مقاومات راح ينرفعون وينلغون. فنروح نرفعهم ونلغيهم. بعد ما الغينا هاي المقاومات اللي شفتوها، نجي على الطرف الاخر. المقاومة اللي قريبة على المكثف هذه ايضا نلغيها. عندنا هاي الاربع مقاومات اللي تشوفوها البقن، نرفعهم ونحافظ عليهم. راح نسوي لهم شيفت، راح نستخدمهم منطقة اخرى. فناخذ هاي المقاومات، ناخذهم راح نستخدمهم، ما نرميهم هذولا. واحد. اخذنا المقاومات هذولا، راح نستخدمهم على الطرف الاخر. نروح على البايز اللي لحمناه جديدا، يعني هذا اللي حولناه من هناك، نرجع نخلي له مقاومات على. هو هنا اصلا بيه مقاومه، راح نخلي المقاومه الثانيه اللي نزعناه من هناك هنا، نخلي مقاومه هنا. المجموع راح يصير عندنا 4 مقاومات. 1 2 3 4. على الطرف الاخر هنا عندنا هاي مقاومه، تمام، نلحم بصفها مقاومه. هاي مقاومه نلحم بصفها مقاومه ايضا. المجموع راح يصير عندنا 4 مقاومات هنا، يعني 4 مقاومات هنا و4 مقاومات هنا. هاي النقوصات راح نكملها. تمام. خلينا ننظف. خلينا نجيب فلاكس. فندم. تمام، جو استلم. جاني زباين. ارجو المعذره يا شباب، طبعا زبون يجي زبون يروح، ف عطلوني عنكم. نرجع نكمل. هاي المقاومات اللي قلنا راح نزعناها، راح نعوضهم هنا. طبعا الخطوه اللي بعدها هي رفع معالج الرسومات الجي بي يو. وهذا الجي بي يو اصلا شفناه على البث المباشر انه مرفوع، وعندنا مشاكل كان بالفايات مالت، عذرا بالبنات مالته، مثل ما تشوفون نقص كبير. هذا مو شغلنا، خلاص هو مرفوع ومنظف مثل ما تشوفون امامكم. فخلاص هو مرفوع. فننتقل للخطوة اللي بعدها، وهي قرب معالج الرسومات من جهة الملف بهاي المنطقة. بهاي المنطقة شباب، شوفون هاي الجنابر. هاي الجنابر راح نفصلها. خلي شوية فلاكس. طبعا ما ننسى انه نشيل اللحام من هذا الجمبر الاخر على الطرف الاخر. الخطوة اللي بعدها شباب، نطلع نصعد شوية لفوق. راح نجي نلقى هاي المقاومات الصفرية الأربعة، ناخذهم راح نستخدمهم مكان آخر، ما نرميهم. فراح ناخذهم ونهيئهم للحام في منطقة أخرى. فنخلي فلكس. راح ننقل المقاومات اللي رفعناهم على الطرف الآخر من البورد. تشوفون هاي الإذن مال تثبيت قاعدة المعالج تحتها. هنا عندنا عبارة الإدج 6510. تحتها بهاي المنطقة عندنا هاي المكان اللي تشوفوها أمامكم، راح نلحم به المقاومات الأربعة. نرجع على الطرف الآخر، نقلب البورد، ونجي المكان اللي تحت الجي بي يو هنا، المنطقة اللي هي قريبة على الجي بي يو. هاي المنطقة رفعنا منها ال4 مقاومات الصفرية الشبكية. راح نجي نرفع المقاومتين، ذول المقاومتين اللي هنا نرفعهم، راح نستخدمهم أيضا فما نرميهم. شباب المقاومات اللي رفعناهم راح نستخدمهم ما نرميهم. فننتقل إلى الطرف الآخر، وبنفس المكان اللي لحمنا بيها هاي المقاومات الصفرية نلحم تحتها هاي المقاومتين الاثنين اللي أخذناهم من جنب الجي بي يو. وفوق المعالج اخوان، كخطوة أخرى، فوق المعالج نلحم هنا مكثفات اثنين حجم 470. فناخذهم من بورد آخر.
الخطوة اللي بعدها شباب عندنا قرب كونكتر الشاشة. هاي المنطقة فوقها عندنا هاي المقاومة، راح نزحفها من هنا لهنا. يا شباب هسه بعد ما نقلنا هاي المقاومة من هاي المنطقة من هاي المنطقة لهاي المنطقة، ننتقل الخطوة اللي بعدها. والخطوة اللي بعدها هي انه نجي من طرف المعالج، من هاي المنطقة اللي فوق المعالج بالضبط، من هاي النقطة، تمام، اللي يم المكثفات اللي خليناهم، من هاي النقطة إلى قرب ال PCH هنا بهاي المنطقة. على هذا الملف نعمل جمبر، يعني جمبر كيبل واير عريض، طبعا يكون ما يقل عن 2 ملم، من هنا لحد هنا فوق المعالج لحد هنا نسوي جمبر. خلينا نروح نسوي. شباب شوفوا لي هذا الضيف. نرجع لموضوعنا. قلنا المكثفات التنتلوم اللي خليناهم هنا راح نخلي فوقهم جمبر من هاي المكان، نلحم واير بهاي المنطقة. خلينا نخلي شوية سولدر. هذا الطرف الأول. الطرف الثاني نجيبه طبعا قاعدة هيك يم المعالج، تريد تثبته بشي، نجيبه تلحمه تحت قرب هاي المنطقة. خلينا نفر البورد تحت الجي بي يو بهاي المنطقة على هذا الملف بالضبط بهذا الشكل. نعم، بعد ما لحمنا هذا الجمبر مثل ما اتفقنا، نتيجته نهائية راح تكون بهذا الشكل. امتداد الكيبل بهذا الشكل إلى حد فوق المعالج، تمام. والخطوة الأخيرة أخوان راح تكون عندنا بهذا الشكل. نقلب البورد. الخطوة الأخيرة راح تكون قرب السوكت. الجهاز إذا تركناه بهذا الشكل راح يشتغل، ولكن راح يسوي ريستارت، تمام. حتى لا يسوي ريستارت البورد ويانا، راح نسوي، راح ناخذ البن 40 من الاي سي. البن 40 من الاي سي اللي هو على هاي النقطة، تمام. يعني هذا البن 40 مرتبط بهاي النقطة، فناخذ بن، ناخذ هاي النقطة نربطها ويا مقاومة قيمتها من 1.2 كيلو إلى 4.7 كيلو، والطرف الآخر من المقاومة ينربط بالأرض هنا، تمام. والطرف والبن رقم 1 من الاي سي نفسه، هذا الطرف رقم 1 من الاي سي يرتبط، اللي هو جاي بالضبط على هاي النقطة، تمام، ينربط مباشرة بالأرض هنا. أظن الفكرة واضحة ومفهومة. يعني البن رقم 1 من هذا الاي سي اللي هو جاي، البن رقم 1 على هاي النقطة أو على هاي التشيك بوينت، يعني ناخذ خط من هنا نربطه بالأرضي، والخط الثاني ناخذه من البن الأخير اللي هو رقم 40، اللي هو أصلا جاي على هاي النقطة، اربطه مع مقاومة قيمتها من 1.2 كيلو أوم إلى 4.7 كيلو أوم حسب اللي متوفر عندك، والطرف الآخر من المقاومة ويا الجراوند. فخلينا نروح نسوي هاي العملية. نخلي شوية فلكس، نحتاج هنا شوية فلكس، نحتاج هنا أيضا شوية فلكس، نحتاج على أرضي هنا شوية فلكس في هاي المنطقة. نخلي سولدر على الأرض هنا على طرف الجراوند. خلينا نجيب المقاومة اخوان من بورد كسر. عندي هنا المقاومة 4.7 كيلو. نحمل المقاومة بهذا الشكل اخوان. طرف لحمناه ويا المقاومة، طرف راح نجي نلحمه مع البن رقم 40 بهاي المنطقة. خلينا نهذب هذا الواير اللي قاعد نستخدمه قصة. لحمناه بهاي المنطقة مثل ما تشوفون، ويا الرجل رقم 40 ويا المقاومة اللي هي 4.7 كيلو. بهاي المنطقة عندنا
البن رقم واحد. وبهذا نكون خلصنا جميع خطوات تحويل هذا المذر بورد من كارت الشاشة الخارجي إلى كارت الشاشة الداخلي المدمج داخل المعالج. خلينا نروح نجرب البورد سوية ونشوف النتيجة. فخلينا نروح إلى وضع الهاند. هسه بوضع الهاند ما ظلنا شغل طبعا بالميكروسكوب فنطفيه. وهنا راح نحتاج نجيب الكفر مال الجهاز ونربطه حتى شنو، حتى نقوم بعملية الفحص. فخليكم متابعين. طبعا اخوان، قبل ما نقوم بتجميع الجهاز جت ببالي معلومة مهمة جدا، وهي اكو خطوة اختيارية ممكن تسويها ممكن ما تسويها. حاليا لحد هاي الخطوات اللي سويناها كافية بعمل الجهاز، ولكن لو ردت الجهاز يعمل عبر ال HDMI وعبر ال VGA، او على الاقل عبر ال VGA، اكو خطوة لازم تسويها. دا شوف هاي المقاومات اللي هنا اللي فوق البي سي اتش، لازم تزحفها خطوة واحدة لي تحت. انا صراحة هذا الجهاز يهمني يعمل من الفي جي اي بورت ومن الاتش دي ام اي بورت، فراح اروح اسوي الخطوة على السريع، وراح يكون الفيديو مسرع بهاي المنطقة في سبيل انه ما ياخذ وقتكم. فخليكم متابعين. اخوان جاي تشوفون هاي المقاومات. هاي المقاومة واحد اثنين ثلاثة أربعة يزحفن بمكان ما هنا يصيرن، يعني وحدة اثنين ثلاثة أربعة. وهاي واحد اثنين ثلاثة أيضا تزحف، تصير وحدة اثنين ثلاثة يزحفون خطوة واحدة دي تحت بهذا الشكل. خلي أشوفكم، خلينا نسويهم سوا على السريع. وبس شباب، هاي الخطوة هي اللي راح تخلي الجهاز يعمل من الفي جي اي بورت او من ال HDMI بورت على الشاشات الخارجية. خلينا ننظف ونروح نجرب الجهاز سويا يا شباب. شباب خطوات أخيرة يعني أفضل أنه نسويها، وهي عزل هاي المنطقة بالماسك. هاي الخطوة الأولى. أو خلينا نلصق عليها لصقة معينة. اثنين، عزل هاي المنطقة بالسولدر ماسك أيضا، حتى نغطي هذه الوايرات ونقويها، يعني نعززها بسولدر ماسك حتى تكون ثابتة بشكل جيد وغير معرضة للقطع. فخطوات تكميلية يعني أنا أشوف يعني الأفضل إنه نعملها. فخلينا نروح. طبعا حاليا البورد جاهز، بس خلي شو نسوي يا اخوان. كخطوة أخيرة خلي نلصق لاصق هنا بهاي المنطقة، وخلي نخلي فرد شي يرفع الهيد سينك عن المنطقة، بحيث انه اذا قاعد الهيد سينك ما يلامس هاي المكونات القريبة على البي سي اتش، او على مكان دحين عذرا الفي جي اي، او عن الجي بي يو. الغرض طبعا شنو؟ حتى نضمن عدم تلامس الهيد سينك مع المكونات اللي قريبة على مكان لحام الجي بي يو. فخلينا نروح نخلي هاي القطعة مال الهيت سينك ونرجع هذا اللاصق بمكانه بهذا الشكل. طبعا نخلي هاي القطعة من الكاغد او الورق في سبيل نرفع مجموعة التبريد، ما نخليها تلامس المكونات اللي على الأطراف. نخلي معجون حراري. خلي رام. خلي بطارية الار تي سي. خلي قطعة من اللاصق نثبت بيها هاي الوايرات بهذا الشكل. هسه أمورنا تقريبا تمام يا شباب. خلي نجي
ربطنا الشاحن شباب والجهاز اشتغل الحالة، لأنه كانت بطارية ال RTC مرفوعة، فمثل ما تشوفون اشتغل الجهاز وعرض بيانات على الشاشة بدون أي مشاكل. بقى عندنا مسألة واحدة أخوان، إنه نحط له الجهاز SSD ونبدي نبرمجه إن شاء الله، وبعدها نشوفكم النتيجة النهائية، فخليكم متابعين. بعد ما كملنا تقريبا تعاريفه، هسه جاي أحدث بعض التعاريف اللي بقت، وخلينا نروح نشوفكم التفاصيل مال كارت الشاشة. إذا فتنا على الديفايس مانجر راح نشوف انه كارت الشاشة شغال، وهو HD Graphics 4000 من انتل المدمج مع المعالج. وبهذا نكون وصلنا الى نهاية الفيديو. اذا عجبكم الفيديو تنسون من الاعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس حتى يصلكم كل جديد. كان وياكم سيف قدامي من قناة قداوي تك. في امان الله.